خوتي العزاز، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم وتحية للجاليه المغربيه، ولكن لا والو، مدابز معكم، لا والو. يا اخي ربي نعم، وانا غايب من اللي بانت ما بينتوليش ديك اللهفه باللي انكم باغيين السعيد. هيدا بحال اللي كتقولوا لي ما كاين والو وتخليو الشمايت يشفاوها فينا. جوج فيديوز هبطكم، يعني كنقول لكم ها انا موجود، في اخر ساعة ما كاين حتى واحد موجود، ما يمكنش. الله يا ودي، حنا بالكرامه ديالنا وضحكوا على هادي. ولقيتوني اخوتي عاد جيت، عاد كنفطر، عاد كنهدي. ها انتم قولوا لي بالصحة والراحه، القهوة ديالي والمسائل ديالي. فتحوا عيني باش نوض نقابلو هنايا عاود. ماشي انا راه رجعت جيرو عاود، حنا غاديين، حنا بحال فاس. الراجل اخوتي هو يكون فحال فاس، فيما جا كيندق، فيما جا يبدا كاين شي هادي والو ولا هادي والو ولا بابا جينا ولا قال لك ماما ولا بابا ولا خوخو ولا ماما. انا بالعربية تعربت شي حاجة داروا لي اخوتي، بالعربية تعربت. انا غادي نحكي لكم القصة كيفاش بدات من الاول الا حتى الاخر، والله العظيم الا غنعاودكم اللي كاين اللي وقع في سعيد صاو ديالكم كامل. بغيتو تقدروها قدروها، ما بغيتوش تقدروها اللي عطا الله. هو هذا وقع فيا هادشي هذا، وقع فيا هادشي هذا، داروا بيا اليدين، شاتروني، كرموني، تدار جعلوني مبدله، يعني هادشي خطا. انا غنعاودكم هاد السيرة هادي وهاد الروينه هادي وغنقول لكم كيفاش وقعت باش تعرفوا السعيد صاو ديالكم شنو اللي وقع فيه. عليها غاب وعليها هرب في جهة اخرى. سعيد صاو متبوع محسوب مبغوط، كلشي كاين، فهمتي؟ ماشي كلشي، حاشا واش كلشي باش ما نكونوش جاهلين. دابا يقول لك لا ماشي كلشي، ولكن الاغلبية كاين اللي هما ضد السعيد صاو. ضد سعيد صاو. علاش؟ الله اعلم. انا كنعرف راسي كنوكل، هذه طريقتي، ها الطريقة ديالي. البنت اذا عرفت مشاو مرة نسكسف عليها، هذه طبيعتي. ملي كتلبس وكتصحح وكذا وهذه كتجبع عليا وكتسمح فيا، انتم عارفين راه عادات كيديروا هذه القضية هذه، ودارت لي حتى انا كتجيبها بحال كذا. كاين اللي كنتعاملوا معاه كيرد لنا بالشر، كاين اللي كنعطفوا عليه وهو كيريبك كيبغي يقتلك. وشكون اللي كيبانوا لهم الرجال؟ هذوك اللي كيضحكوا عليهم وكيتفلاو عليهم وكيكداو هادي. يعني اخوتي اللي وقع في سعيد، اللي وقع في سعيد هادي واحد المدة ربي هو اللي شاهد به. شحال ما بانت هنا الخاوه ديالي الله يرحم لك الوالدين، شحال ما بانت هنا مده ولا ماشي مده ياك؟ والقضية ديالي كتشوفها كما كانت شحال هادي هي ولا تبدلت؟ يعني السعيد ما ياك حيت حلفوا فيا واحد جوج ديال الناس قالوا لي غنفركوك. ايوا صاحبي العلامة ديالك، فهمتي؟ قالوا لي غنفركوك السعيد، قلت لهم انا فركوا هاني ودي فركوا ما كاين حتى شي مشكل. من بعد ربي غيفرككم من فوقي في جهنم، غادي يفرككم تمايا، فهمتي؟ يبقى يفرككم تمايا، كتبقى غتفرككوا تمايا. اما انا عشت حياتي، عشت حياتي وطفولتي وزهوتي ومتعتي ورشاقتي. اسمها الصنقع. واحد جبت المونيكا كتجيبها كتزوقها، واحد كتقول والله دايرها بيا وانا درتها عليه. شو جبت لك هادي زوقتها لك نزلتها لك بانت لك، هذا راه عاكل فيها كيقول يا ريت كيفاش نتفاك معاها. دا والله يا السعيد جاني الخبر كيدعيني الله. علاش اخي كدعيني الله؟ ملي قالوا له علاش كدعي سيدنا الله، قال لهم هو السبب، هو جابه هو جابه وزوقه وبينا لنا كذا كذا، كيجيب لنا الله شي كذا كذا كذا، واش فهمتي؟ يعني ليه يا اخي، ليه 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 ليه؟ ايه بخير وعلى خير ولله الحمد، ولكن علاش بنادم كيأذي بنادم؟ علاش بنادم كيتبع بنادم؟ علاش بنادم كيبغي يحطم بنادم؟ واش بنادم في قلبه ميزو؟ عامين هادي دازت اخوتي بنادم باقي ماركيني، عامين هادي دازت بنادم باقي تابعني في الميسانجر في الواتساب في الروينه. انا كنجلس مع نفسي كنقول بارك عليا ما نهضر انا لا تخربيق وكذا وهادي، كنواعد نفسي باش ما نهضرش. وكيدخل بنادم كيلبس لي شخصية ديك الشخص اللي عندي معاه انا مشكل، كيقول لي انا هو فلان او لا انا هي فلانه، وكي داير وكي كذا وكي كذا وكي كذا وكي كذا، بلا ما كيطلعوا لك النمرة. اذا هادشي هذا كان في التليفون في الواتساب ما كيطلعش النمرة، على الكتابة. في الميسانجر غير الكتابه. يعني البشر بحال تقول لك ولداتو البورديله او لا ولداتها البورديله. انا اش غيبان عليا بنادم؟ انا المضخمه كنقولها هيدا حداكم اخوتي، المضخمه ما عندها فين تبان عليا. هذاك اللي كيجبروا الله كيبان عليا. شتي يا صاحبي داكشي اللي كديروا لك كنت مدوخ به، راه انا ماشي انا، راه داكشي كامل كنعرفو، ها كنشوفو هيدا. هذيك الانسانة من غير ديك اللعب والتفنن ما يقبل عليها حتى شي واحد. هذاك اللعب وداك التزنديق وداك كذا وهادي هو اللي كتدوخ به بنادم وجابت امك على راسك. وها انت كتعوم يا وليدي، ها انت كتعوم. انا كنبغي غير نخلي لكم الرسالة باش ملي نمشي تبقى لكم الريكالو هنايا. بنادم ما يدخلش راسو في الخرا، حاشا السامعين، حاشا وجهكم اخوتي. بنادم كيدخل راسو في الزن كيقول لك شنو دخلك في الزن؟ علاش تا غتدخل في الزن الا حتى غتكره ديك الدخلة اللي دخلتي، حتى غتمل، حتى غتبقى تشوفني انا ما صالحش حيت انا هو السبب، الا حتى غتبقى تماركيني في التعاليق وتبقى كذا وتبقى كذا. واش انا قلت لك كذا؟ انا كنقولها هيدا، انا تشوبينا جبرتها في الشارع، انا كنقولها هيدا. انت دخل، انت علاش تدي واحد الحاجة انت قيمة وشان؟ انا حبس شفتها موسخه، محبسه في حالي، مربجه في حالي، قلت نسكسف عليها نعمل فيها اجر ربما تخدم لي. وانت كي انت على قلت انا اخترت هكاك على حساب قال لك لبس اللي يواتيك، لبس انت اللي يواتيني لبستو، صدقت هذاك اللي يواتيني ما صدقش والو، صدقنا هذاك اللي شاف داك الشيء هكا كيقول والله راه زعما عمل شي حاجة، وراك خشيتي غير الصباح يا الصباح اللي مدقوق فيك الصباح وكتجلس تحياتي اخوتي. اريد ان اعبر عما يختلجني من الداخل. هاد الناس عماين وما بغاوش يميكوا عليك، عماين وما بغاوش يبعدوا منك، عماين وما بغاوش يكدا. قالت لك مشات من برا، هذيك برا اذا طلعت من برا الزلزال غيوقع على برا، وحتى اذا طلعت من برا اش غدير على برا؟ اش غدير على برا؟ الناس هذا كرشه صافي، هادشي اللي كاين، ما عندها ما تعمل مسكينه. يعني نتباهوا بهذاك اللي راه يمشي على برا وغادي يخدم ويردم ويكافح ويناضل. اما هذاك اللي غيخلصوا له كونتراطا ولا كذا باش يطلعوا يلعبوا فيه ويتشوطوا فيه تمايا يكملوا عليه الرؤية تمايا، لا قيمة له. انا ما كندخش ولو تملك طائره تبقى دائما في عيوني انا عاهره عاهره عاهره. وهذا ملخص هذا الفيديو، هذا عنوان هذا الفيديو. انا كنبغي نهار الشيطان ومن بعد عامين وبنادم باقي لاصق فيا، واخا يكون بنادم ولد القحبه يهودي، واخا يكون بنادم صهيوني. كاين كتدخل عليا خيتي كتقول لي انا فلانه، ايوا يلا خوتي شي اللي بغيتوني انا الساعة زعما د الحديدة ولا د الحجارة، انا راه غادي نبقى مبوق في بنادم في هذا اليوتيوب، غنخلي هذا اليوتيوب عامر غا بالتبوق، حتى هذاك اللي دخل في الطريق ديالي غيبقى حياته كاملة يتبوق، ولو نموت نمشي تحت الارض غيبقى يتبوق. اما العاهره كنخلي لها هاد البثات وهاد الفيديو شنو وليداتها ملي ديرهم يتفرج فيا فيهم هي وليداتها، والراجل ديالها اللي غادي يديها اللي تدالي بلاصتي. علاش ديري بلاصتي؟ علاش ديري المكان ديالي؟ علاش ديري الخطيبه ديالي، العشيقه ديالي، amor mio ديالي؟ علاش ديها لي؟ انا جبتها ونظفتها وسكتفت عليها وكذا وهادي وشبعتها ووكلتها وصححتها باش انت ديها لي، ماشي حشومه عليك. اذا انت شفار، انت قمر يا قمار، ها انت قمر يا القمر وقمرتي معايا، وكيجيب لك الله ديتي لي اميرات الاميرات، وانت ديتي لي غاتشوبينا يا وليدي، غاتشوبينا. اذا شكون عمل عليا اخر؟ دابا عاد بقيتي كتقول السعيد ريطنا، السعيد فراسك جيب لي ان هي راه كتوني عليا، ما فراسكش ياك، كتقول لي رانا حصل مع واحد بني كلبون وبلا نمره، ما خصهاش يطلع لي النمرة كاع، ها كتلعب عليك العشرة في الدار ديالك وانت ما فراسك ما يعاود، ها يا يلا بلا نمره، وكتقول لي انا اذا كتاب غادي نكدا غنفك واحد المشكل وكدا. انا مالي، انا قلت، انا ديما مجوج ديما مطلق، انا عندي جواج دليله، انا نهار اللي كانت هادي جواج دليله الفاتحة ديالو يا ربي تسمحنا، هذه الفاتحة ديال الزواج ديال الليلة، الزواج دليله والفاتحة ديال الزواج دليله هي يا ربي تسمحنا، هذه هي الفاتحة هي كي جيتكم. يا ريت كون كان بنادم كامل يعترف ويقول انا كنديروا الخطا والروينه وكذا وهذه، ولكن هذا كيقول لك انا مالك، انا اكدا، انا كدا، تقول لي. وانا سقت الخبر اخوتي، بنادم هنا كيبرزطني، بنادم كيبرزطني بزاف، وفيهم تنسى وفيهم كدا وفيهم اللي كيعرف ديك الانسانة وعمايل، وبنادم باقي هذا وبعث من اليوتيوب وهربت وبينتكم على انني انا ميك على هذا اليوتيوب، خليت القناة طيح باش بنادم ما يتفرقعلوش القلب، وبنادم يعف يقول هدا هذاك السيد راه صدموه في الاخر ديال الحياة ديالو اللي خصو ضروري يعيشها مضخمه، وقرر باش غادي يبني الحياة ديالو، راه جا واحد الشياطين وريبوه، يعني راه عمل معاه واحد المنظر مقود. وحتى اللي داروا فيا باقي ما حاسش بلي انا دار غلط كبير، باقي كيجيب له الله ما دار والو. اما هذاك اللي خدا بلاصتك هذاك كيجيب له الله راه خدا شي حاجة، هذاك الشيء اللي كدير معاك اللي انت مدوخ به، انا طلع لي في راسي شبعتو، هي ما عندهاش من غير داك الشيء هذاك اللي كدير معاك. انا عارفكم غتفرجوا فيا، انتينا من غير داك الشيء هذاك اللي كدير التفنن، انت عارف التفنن ما عندكش من غير داك الشيء هذاك، لا الزين ولا يدك، على حول ولا قوة الا بالله. بنادم انا دابا انا الضمير ديالي كيعذبني، هذاك اللي شافك في الفيديو ولا شافك في البث وانا عملت لك قيمة بانتي له في شي شكل، علاش ما عارفكش بانتي له في شي شكل واخا هي تكذب عليه. الواقع واقع، الواقع واقع. انا عندي شي مسائل اللي بينو كيحطمك، ولكن كنقول تجي ساعته، تجي الساعة ديالو، تجي الساعة ديالو. ايوا وملي غتجوزوا تما الوليدات اش غتقول لهم؟ ملي يقولوا لك مامي ماذا كنت تعمل مع هذا يا مامي؟ ها؟ ماذا ستقول؟ كنت خدامه. ها؟ كيف يا مامي خدامه؟ و10 شهور او 9 شهور يقول هذا السيد في الفيديو بتاعه. انا وليت كنهضر بالمصريه، قولوا لي هنيئا، كنت كنهضر مع المصريين دابا بزاف، هيدا في واحد الموقع وليت كنهضر بالمصريه، قولوا لي هنيئا. من اين تعرف هذا يا امي؟ جالسة معه وتتكلم وتتحدث، هل كنت متزوجة به؟ لا. هل كنتم على كذا كذا؟ كنا مخطوبين. ما كافياش، ما كافياش، ما كافياش. واخا الراجل شتي ما دخلتي يا الصنقاع يا الكلب، ها كيفاش هاد الوجه اللي عندك يا الصنقاع اللي غتجلس وتشوف واحد السيدة اللي انت باغي ديرها كذا مع واحد اخر في اليوتيوب، يلا بتت الروينه كدا هادي، واش فهمتي؟ ها اش من وجه عندك؟ واش من كرامة؟ وكتبين الرجولة حداها وكتقول لها كنتي غتصيد، كنتي غتصيد، كنتي غديه باش تريطها باش تجيبها مردوقه، وهي مسكينه والو والو. تطلع ماشي غير اوروبا ولو تمشي اخر الدنيا، السعيد عنده هادشي سعيد شي شكل هادشي ما كيعمروش والو، كتبقى عاهره في عيني انا، عاهره عاهرة عاهرة، ولو تمتلكين فيلا ونقد وحساب في البنك وهليكوبتر وطائرة في السماء ستظلين عاهرة.